هالسمكه الطيبة جايتني من جزيرة موريشوس على ال first class، ونقول لها حمد لله على السلامة وحياك الله بالكويت. اول شيء نملح، نحط بهارات السمك، معجون فلفل البارد، واذا ما عندكم تقدرون تستخدمون معجون طماط العادي. ندهن سمكتنا بزيت الزيتون. بسوي حشو السمك، عندي بصل وهني بهارات السمك، ثوم، بشر الليمون، عصير ليمونه fresh، دبس الرمان، شبنت وكزبره، رشه ملح، واخر شيء زيت الزيتون. هذه حشوتنا الطيبة، ناخذها ونحطها بطن السمكة بالطريقة هذه. الحين بدخل هالعروستين بالفرن لمدة 40 دقيقة على درجه حرارة 200. هذه سمكاتنا وخلصت. ألذ سمكة ممكن تمر عليك. سمكة مثل هذه يبي لها حشو كذي. لا تنسون هالليمون وتعصرونه. ابيك تي close علشان اوريك طراوه السمكة، شوفها زبدة زبدة ما شاء الله. علشان تعرفون طيب السمكة تخلطون الحشو مع السمك وتهمزونها، ونقول بسم الله. الكل يسألني شو اسم السمكة. السمكة هذه الله يسلمكم اسمها golden bass، غنية جدا بالاوميجا 3 وفيها نسبة البروتين عالية. شوف ابو علوه، انا شفت احمد مصورها بمطعمه قبل كم يوم وياي اجربها. خلني انا امزج عليها لان شكلها شيء. ها ايش رايك فيها؟ قوية والله، والله لذيذة. ها golden bass.